السلام عليكم حبايبي، ازيكم؟ كيف انكم؟ اليوم جينا نعمل واحد الكيكه بالكريمه ان شاء الله، كنتمنى تعجبكم. في البوله ديالي عملت واحد بيضة. هاد الكيكه كتاخذ واحد البيضة سهلة مهله. عندي هنايا 6 مغارف ديال السكر، غنغرف غادي نوزنو غير المغارف. هاد المرة غنعملو رشه الملح كالعادة، غادي نخلط هاد السكر مع هاد البيضة تيذوب ليا السكر. من بعد غادي نزيد 6 المغارف ديال الزيت، ها وحده، 2، 3، 4، 5 و6. نخلط. غادي نزيد مغرفه صغيرة ديال الخل، وغنزيد 6 المغارف ديال الحليب، غادي نزيد نص باكي ديال الفانيلا، ما نعملوش كامل. غادي نزيد واحد 7 غرام ديال الكاكاو، و6 المغارف ديال الطحين، 2، 3، 4، 5، 6. غنزيد واحد باكي ديال الخميره حلوة 8 غرام، نخلط. غادي نخوي الخليط ديالي في المول اللي مدهون مرشوش بالدقيق. بعد ما خوينا الخليط ديالنا في المول غادي ندخلو نفرن نار مهيله ونتلاقاو حبايبي. ما شاء الله غنديرو الكريمة في الكاسرونه ديالي. عملت نشيطو ديال الحليب، غادي نزيد 2 ديال المغارف ديال ال crème pâtissière، غادي نزيد واحد flan ديال الكراميل، غادي نحركهم من فوق النار يعقد ليا. من بعد غادي ننزلو ونزيدو واحد flan caramel. الكريمة ديالي بعد ما عقدت غادي نزيد لها واحد دانون كراميل، غادي نحرك ندمجو المقادير كاملة. نخلط دانون مزيان. والكيكه ديالنا هي بردت لينا مزيان. غادي نخوي عليها. غادي نخليها تبرد، غادي ندخلها للثلاجه تبرد لنا مزيان ونتلاقاو حبايبي. دابا ان شاء الله غادي نديرو الطبقة الاخيره. غادي ندير في الكاسرونه ديالي واحد كاس العنبه ديال الماء، كاس ونص. غادي نزيد له flan chocolat، هذا كيكون حلو بلا ما نعملو سكر. بغيتو تنسمو بالقهوة نسمو، باش ما بغيتو تنسمو غادي نخلطهم، غنعملهم على النار يعقد ليا ان شاء الله. الخليط ديالنا بعد ما غلا لينا غادي نزيدو واحد مغرفه ديال الشوكولاتة ديال الذهب، نزيدها وغادي نخلط مزيان. من بعد غادي نخويها فوق الطبقة الثانية. غادي ندخلوها للثلاجه تبرد لينا ونتلاقاو حبايبي. الكيك ديالنا بعد ما وجد لينا وبرد لينا، زوقنا حسب الرغبة والتزيين كما كنقولوا حسب اختيار كل واحد، كل واحد وذوقه، وزينوا كيف ما بغيتو. وفرصه اخرى حبايبي ان شاء الله.